ايوا كي داير يا وليدي؟ لاباس عليك؟ بخير؟ العائلة لاباس؟ صحيحة؟ كي شوية مع الخدمة؟ لاباس اخالي الحمد لله، الله يبارك فيك. خدمة صامارش، كلشي بخير، وهذه مناسبة زوينة نديرو شي خديو انا وياك. حتى انا وليدي راني فرحان ملي تلاقيت معاك هذا النهار، بارك الله فيك. ايوا وليدي انا راني غير في الدار ملي شديت التقاعد، ما كاين ما يدار، الحمد لله على كل حال. وفي الايام تا ولد خويا وجعوني الكلاوي ومشيت للطبيب عطاني الدواء وراني نستعملو. ايوا الحمد لله على كل حال. الله يشافيك عمي، الله يشافيك، شفاء لا يغادر سقما. ما جربش الماء ديال فزوان، كيقولوا مزيان، حتى هو كيداوي الكلاوي، خصوصا اللي فيه الحجر. شحال من واحد شرب الماء ديال فزوان ورمى الحجر. جربوا عمي، يمكن غادي يصلح لك ان شاء الله. فكرتني يا ولدي بفزوان، هادي شحال ما مشيتلو راه يكون تبدل. كيقولوا الماء ديالو يداوي الكلاوي. غادي نمشي ان شاء الله في اقرب وقت. نعم اخالي، فزوان تبدل، كثروا فيه المطاعم، الحوانت والاماكن ديال الترفيه والفنادق. ولا فزوان واحد اخر، ولكن مازال يخصو ضرب شي دورة تما وغادي تكتشف هاد الشي بنفسك. وغادي ان شاء الله باذن الله نصيفط لك واحد الفيديو في الواتساب تفرج ليه، كنت صورته ملي مشيت اخر مره. واخا ولد خويا صيفط لي هاد الفيديو في الواتساب نتفرج له، راه عندك النمرة ديالي، وغادي ان شاء الله باذن الله في اقرب وقت غادي نمشي لفزوان نشوف هاد الشي اللي كتحكي عليه ونشرب شويه الماء، لعل وعسى نبرا بهاد الكلاوي اللي الحريق ديالهم ما يتحملو حتى شي واحد.